بسم الله الرحمن الرحيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم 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 جددوا إيمانكم ونذروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله على كل حال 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 الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا من الحلال مرزوقين ومن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وإلى وجهك الكريم ناظرين. اللهم اجعلنا من الذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين. إلهي بجلال قدسك وبجمال أنسك وبالنظر إلى أوليائك وبقربك إلى أصفيائك وشوقك إلى مشتاقك ومحبتك لطاعتك أن تنذر قلوبنا
وتجعلنا من أهل حضورك حتى يتيسر لنا سباحة بحار الأنوار وتهيأ لنا إخراج درر الأسرار. اللهم شرفنا بمشاهدة جمالك وخلعة وصالك وارزقنا نعمة لقائك واحشرنا في زمرة أوليائك. اللهم طهر قلوبنا من الشرك والرياء وزين ألسنتنا بالذكر والثناء. اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك وطاعتك وإسلامك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولتلاميذنا ولسائر المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وتدفع بلاءنا وتشفي أمراضنا وأمراض أهلينا وأولادنا وأحبابنا ومن له حق علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من علماء الآخرة ولا تجعلنا من علماء السوء. اللهم اكتب لنا براءة من النار وأمانا من العذاب وخلاصا من الحساب وجوازا على الصراط ونصيبا من الجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وصحة في الجسم. إلهنا ارزقنا توبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت. يا سامع كل صوت هون علينا سكرات الموت. اللهم ارحم علينا بالإيمان عند الموت. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.